يابا يابا، اقدر اطلب دجاجه من المطعم؟ ايه ابني تقدر، هاك هذا الموبايل، انت اطلب حتى تعرف تحكي ويا العالم. ها ابني جاوبوا؟ اي يابا جاوبوا، بس سدوا الخط. وليش ما حكيت شي يا ابني؟ يابا كنت انتظرك. اتصل مرة ثانية. مرحبا. قل له اريد اطلب دجاجة كبيرة. اريد اطلب دجاجة كبيرة. تريد بيبسي؟ اقول لك تريد بيبسي وياها؟ لك مطي خلنا ناخذ بيبسي. لك مطي خلنا ناخذ بيبسي. لا يا مطي يا زمان. لا يا مطي يا حمار. اقول لك يابا، شو هذا يقول الشرطة هي اللي راح تيجي. معقولة الشرطة هي اللي راح تجيب لنا الدجاجة؟ اي شلون اني راح اوصل النعال على وجهك؟ هاي شنو؟ طف الضوء. اوقفي شاي تور عش سوار وخالته. عافية، ما عندك احساس؟ تشوفني نايمة؟ وين حاطه الشسوار؟ احكي. ما اعرف، طف الضوء، هسه وقت الشسوار اريد انام. شلون عاد اشسور شعري؟ انت طالعه بس كل الوالي؟ كنا طاريات. يلا اطلع من غرفتي. ابو تسواهن عيوني، الثلاجة فارغة وراح يجي رمضان، اعطيني فلوس اريد اسوي. شو بسرعة فرغت؟ اوت البارحة سوقت. هاك روح السوق. والخلاط فجأة عطل، اريد اشتري واحد جديد. بيش هذا الخلاط؟ مو غالي، سعره 25,000 بالسوق. هاك اشتري نوعية زينة. وما عندي ملابس صيفية، هدومي كلها تاخذ، ما استاهل اشتري ملابس جديدة. ايش قد تريدين انطيك؟ اعطيني من ايدك الحلوة 100,000. شلون؟ مو ملابس النسوان اغلى من ملابس الرياجيل، وبعدين راح اشتري سيت نوم جديد. سهلة الدليلين، هاك هاي كلهن اشتري بيهن. شكرا، ربي يرزقك ويخليك خيمة على راسنا يا ابو تسواهن الحلو.